اطمئنوا. اطمئنوا. عندنا نواب. عندنا نواب يمثلونا داخل البرلمان العراقي ويقدرون بفكرهم وذكائهم رجعت عقلهم ويتجاوزون هاي الأزمة. واللي صارت شغلهم الشاغل بجلساتهم وندواتهم ولقاءاتهم، واللي ما يصدق خليه يروح يتابع. لكن ولدت قطة في يوم من الأيام. ايش قد خلفت بوقتها القطة؟ يمكن 4. 4. اي فشون كذا، وهي كان عندها عسر في وقتها. والله ايدي ترجف وأولد القطة. حتى تصدقون من اقول لكم النائب مالتنا يعادل 1000 نائب بغير دولة. الله عليك. طبعا شفت شلون سيادة النائب بنفسها ولدت بزونه متعسره، مع انها هي مو طبيبه بيطريه، بس اصرارها وعزيمتها واحساسها بمعاناة البزونه هاي كسرت المستحيل، وقدرت بجهود ذاتية تولد منها 4 بزازين. ست العفو، وشنو سميتين؟ حلاوة؟ حلاوة وايته. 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 زين. هذه انثى وهو ذكر. جدا. حلاوة وايته، ما شاء الله. ان شاء الله تكبرين وتشوفين هذا، تكبرين هسه الواحد ايش يدعي له؟ ياخذ الماستر هو بزون. هذا تكبرين وتشوفين بزازين بزازينهم، بس ستة هسه اكو شيء اهم واللي هو برميل النفط، سعره قعدنا الصبح لقيناه خارط 5 دولارات، اذا ما تشوفين نشاره بيوتنا تنهجم، واحنا بالاساس نعاني من العجز، عندك حل؟ هي البقرة او الجاموسة، انا ما اميز كثير بيناتهم. هي اسمها جاموسه وهايشه. اي جاموسه وهايشه، بقرة. ايه. جاموسه وهايشه. ايه. ام علي. يعني هي البقرة الهايشه نفسها. مشاهدينا الكرام، نقدم لحضراتكم الان حلقة من المجلة الزراعية. لا هي جاموسه اكو واكو هايشه. ايه البقرة صحيح هي نفسها، هي نفسها. انت ما نشيلها. البقرة هي شنو؟ هي الهايشه نفسها غير. وجاموسه جاموسه. اي غير، اي نفسها. اي بس احنا هم ما يقولون بقرة. اي المثقفين يقولون بقرة. ويلي الله. لا ست شلون نفسها؟ ترى اكو وايد فرق بين البقرة والهايشه. صوت البقرة يصير ناعم وجره وحده. ها تعالي هسه سمعت صوت الهايشه. يا اهل عمان الجواب سألتكم، بالله ماذا يفعل المشتاق؟ لا لا لا، هذا صوت وليد الخشماني. الهايشه الفيديو اللي بعده. ها ها سمعتي؟ ولا هو ماكو فرق. يعني هي البقرة الهايشة نفسها. لا لا يا معودة، بس أنا كنت أقصد بين الهايشة وليد الخشماني مو البقرة. ست وعد بس تخلص الأزمة كنا نروح للجوبة ونعرف الفرق بين البقرة والهايشة. هسه أنا على شنو حارق قلبي ومشلب هاي؟ عندنا 329 نائب. يا ولد نائب غير انسجام الغراوي أو نائب يشوف لنا شنو قصة أسعار النفط واكو رواتب هذا الشهر لو ماكو. توتي اسمه. توتي زين. كبر توت، كبرناه توتي كبر، فجبنا له انثى سمنوسه. موضوع اليوم هو عالم الحيوانات. نوسه، فنوسه جابت لنا 4. هسه انتم عندكم 6 معناتها. 6 الاب والام و4، من ضمنهم هذا مرمر. يلا انا اخلص من حلاوة وتويتي، النائب عائشة المساري تطلع لي بنوسه ومرمر. تخيل حال الموظف اللي يريد يطمئن على راتبه وهو يشوف من يمثله حاير بالبزازين والفرق بين الجاموس والبقر. مالك يا سعيد؟ رد علي يا سعيد، رد علي يا سعيد. هم نجي وياك، هم نجي وياك. ترى هي هواية ما بيها شيء، حالين من حال مسعود برزاني، بس الفرق ابو مسرور هوايته يحوي شكو مطلوب وبعثي وابن حرام، وذن النائبات يحوون كلاب وبزازين مثل تويتي، نوسه، حلاوة، مرمر.